السلام عليكم. جبنا لكم واحد الشقة للبيع. الشقة هذه هي الدخلة ديال الدار، هذه الدخلة ديال العمارة، هذه الدخلة ديال الدار. عندنا هنايا الصالون، عندنا هنا الصالون اندرجت مع الثانوية محمد السادس، مع المدرسة موسى بن نصير، جات شادة على شارع ميراما، قريبة للبحر، قريبة للثانوية، الإعدادي، ابتدائي، كلشي قريب عليها. هذه كوزينة. هنا كاين البيت الأول، الدار ضاوية، هنا كنصوروها في العشية والضيوف باقي ما راكبين شي. هذا البيت الأول. هنا كما قلت لكم هنا كوزينة. هذا كما قلنا هذا الصالون. الصالون كنمشيو هنا كنلقاو البيت الثاني، هذا البيت الثاني، دار جديدة فين السوس تجي كلشي جديد. هذا البيت الثاني. هنا كنلقاو الدوش، هنا كنلقاو الدوشة، الدوشة حتى هي كبيرة، هذه بلاصة الدوش. هنا البيت الثالث، الدار فيها ثلاثة البيوت وصالون والدوش والكوزينة. هذا البيت الثالث. الدار كما كتشوفوا الحشية، الدار ضاوية. هذا البيت الثالث، البيت الثالث عنده ال patio، عنده ال patio كبير. بالنسبة للعمارة هي هادي، هذا ال patio ديال البيت، هادي هي العمارة. الدار فيها ثلاثة البيوت وكوزينة ودوتشا، الدار قريبة للبحر. بالنسبة للثمن ديالها، الثمن ديال البيع 38 مليون. اللي بغا هاد الدار تواصل معنا، نخليكم رقم التليفون. بالنسبة للدار الكتابة ديالها عند المحامي، الكونترا عند المحامي. هذه الدار ديال المقاول اللي المبني ديالها جديد، والبيع ديالها الأول، يعني المرا ما تسكنت.